اتفاقية غلط بغلط بغلط، ولا نقبل اي مسعود البرزاني ما يجي على سنجار نهائيا، لان باع اليزيدية وباع العرب ومشى وانهزم وخربت الدنيا وراه. هسه هم لو يجي، هسه لو يجي هم عنده خطة، هم يجيب الدواعش هم يبيعنا، ما نقبل. احنا كنا مواطنين. يا السنجار حررتها اليبشة، حررتها اليبشة، حرر اول تحرير اليبشة من ربيعة الى ام الذيبان سنجار حررتها، وانطت ضحايا كثير، انطت كثير. ما يصير يجي جيش البيش المرقى، بيش مرقى يجي على ايش، يجي يقعد بسنجار، ما يصير. احنا كشعب عراقي نريد الحكومة المركزية وقوات اليبشة منطقة سنجار قوة مشتركة، ولا نقبل أقليم كردستان برزاني والاحتلال التركي، وسنجار حرتها اليبشة وبدم الشهداء. وثانيا تحرير أم الذيبان المنطقة هذه، تحرير قوة مشتركة بين نوادر شمر وقوات اليبشة، ولا نقبل تركيا وأعوانه على منطقة سنجار وغرى سنجار. يعني لازم يصير أول شيء، لازم بدون أول شيء بعلم الشعب السنجار كله، عرب ويزيدية وأكراد وكل طائفة كانت، وبعدين هم إذا يريدون يتفقون لازم أول مرة يشورون الشعب، يشورون أهل المنطقة، ما يجون من كيفهم ينزلون. هم يوم ان احنا توازينا لهم كلهم انسحبوا، عافونا، انهزموا وما حد بغينا بس الشعب واحنا بوحدنا، وصار اللي صار، وكل الامة وكل الدنيا تعرف ايش صار علينا. ولا نقبل اي شخص يجينا منهزم قبل ويرجع علينا مرة ثانية، ولا سامح الله اذا جانا شيء هم ينهزم ويعوفنا. فاحنا نستنكر هاي الشغل كامل. لازم نبغى يد واحدة واخوه وشعب واحد، ولا تفرقه بيننا.